لما بنسمع كلمة تسمم بيرتبط في ذهننا دايما إن ليه علاقة بالأكل. طب هل في تسمم ما يكونش مرتبط بالأكل زي تسمم الحمل مثلا؟ طب يعني إيه تسمم حمل؟ ولو هو مش مرتبط بالأكل هيكون بسبب إيه؟ مين هم أكتر عرضة لحدوث تسمم الحمل؟ أنا دكتور أحمد بدر الدين، وفي الفيديو ده هجاوبك عن كل الأسئلة دي باختصار. تسمم الحمل هو ارتفاع في ضغط الدم مع وجود زلال أو بروتين في البول، ده بيحصل في النص التاني من الحمل، يعني من بعد الأسبوع العشرين. ممكن يحصل قبل كده في حالتين بس، لو كان الحمل عنقودي أو إنك تكوني حامل في توأم. عشان كده إنك تكملي متابعة في النص التاني من الحمل وإنك تهتمي بقياس ضغطك بانتظام مهم جدا. مش معنى إنك كويسة وبتاخدي أدويتك وفيتاميناتك واطمنتي على البيبي خلاص إنك تهملي وتعتمدي إن لو حصل حاجة هتبقي تتابعي بعد كده وتسألي الدكتور بتاعك برسالة على الواتس. احنا بنشخصه عن طريق اننا بنقيس الضغط مرتين، اللي بيوصل فيهم الضغط ل 140 على 90 او اكتر. الفرق ما بين القياس الاول والتاني 4 ساعات على الاقل. وبنعمل شوية تحاليل كده زي تحليل الدم وتحليل البول. السبب لحد دلوقتي مش معروف، عشان كده من اقوى طرق علاجه اننا نكتشفه ونتابعه بدري. في نظرية بتقول كده ان الحكاية بتبدأ من عند المشيمة، اللي في الطبيعي بيكون فيها أوعية دموية جديدة اللي بتستقبل الدم وتوصله للجنين. ولكن في حالات تسمم الحمل الأوعية الدموية دي مش بتتكون بشكل صحيح، بتكون أضيق وبالتالي بيمر فيها دم بكمية أقل. أغلب المصابين بتسمم الحمل ممكن تظهر عليهم شوية أعراض زي اللي أقولها لك دي: تورم في الايدين والرجلين، شويه زغلله، شويه صداع، ضيق في النفس، زياده مفاجئه في الوزن، خلل في وظائف الكبد، الم في البطن وخاصه في الجزء العلوي الايمن، ممكن انخفاض في عدد الصفائح الدمويه او مشاكل في الكلى، غير طبعا ارتفاع ضغط الدم ووجود البروتين في البول. على قد ما يبان ان الموضوع بيخض قوي، اللي هيظل علاجه بسيط هو المتابعه باستمرار كويس جدا، انتظامك على ادويه الضغط بتاعتك بشكل كويس، هتتجنبي حدوث تشنجات لا قدر الله او ولاده مبكره. عشان كده النصيحة إن أي مريضة حامل لازم تقيس الضغط بانتظام مع كل زيارة للدكتور من أول الشهر الخامس خصوصا، وإن الأكل بريء تماما من تسمم الحمل.